أنت تشرق بجمالك يا آتون، إنك ساطع وقوي وجميل، وعندما تشرق فإن عيونهم ترى بوساطتك، وتضيء أشعتك كل العالم، وينشرح بسبب رؤيتك كل قلب عندما تشرق بصفتك سيدهم. وعندما تغيب في أفق السماء الغربي ينامون كأنهم أموات وتدور رؤوسهم، حتى يعود شروقك في الصباح في أفق السماء الشرقي، وعندئذ يرفعون أذرعتهم إليك وتجعل قلوب البشر تحيا بجمالك، لأن الناس تحيا عندما ترسل أشعتك ويكون جميع الكون في عيد.